اسمعني كده. الحاسد مش مشكلتك، ده مؤشرك. طالما في حد متابعك أكتر ما هو متابع نفسه، بيقلب في نجاحك ويفسر كل خطوة ليك إنها صدفة، فاعرف إنك سابقه بمسافة. اللي يكرهك ما يخوفش. الخطر الحقيقي لما تتجاهل، لما تبطل تسيب أثر. أول ما وجودك يبقى عادي ساعتها بس تقلق. لكن طول ما في حد بيتربص، بيتلخبط لسانه وهو بيذكر إنجازك، بيحاول يدفنك في أعداد جانبية لأنه مش قادر يلحقك في الميدان، ابقى مطمن. انت ماشي صح. هو مش بيكرهك، هو بيتمنى يبقى مكانك بس الطريق مش معاه. كل مرة يعلق فيها على نجاحك ويقلل منه، افتكر المثل: عود الطيب لما يتحرق ريحته بتزيد. زود حلمك وما تزودش كلامك. الحاسد عايز يسرق منك تركيزك قبل ما يسرق منك حقك. عايز ينزلك لمستواه في معركة كلام، لأن ساعتها بس يقدر يغلب. سيبه يتكلم، وانت خلي شغلك يعلي. خطة اللعب بسيطة وواضحة: وفق، سلم، اطلع. وفق كل خطوة قبل وبعد. اتعمل ايه، فرق بايه، امتى الجاية. سلم في ميعاده وخلي أثر الشغل قدام الكل يتشاهد. اطلع درجة درجة، مهارة جديدة، مشروع أنضج، شبكة أوسع. ردودك قصيرة ومحترمة. خلينا نكتب ونقيس. الأرقام موجودة. التركيز دلوقتي على التسليم. ما تدخلش ساحة الهمس، خلي ملعبك الداتا والنتائج. ولو حاول يجرك للنكد بتاع المقارنات، افتكر قاعدتك الذهبية: أنا مش داخل أشرح نفسي، أنا داخل أعمل أثر. خليك كمان كريم بالأضواء. وزع الفضل لفريقك بصوت عالي. ده بيحرق مسرح الحسد من جذوره. لما نورك يلمع ومعاك ناس بتنور، الحاسد يحس إنه محاصر بالحقيقة. وافتكر 3 إشارات تقولك إنك سابقه: 1. نجاحك بقى موضوعهم اليومي. 2. أي إنجاز ليك يتشرح بإنه حظ. 3. اسمك يتذكر في غيابك أكتر من حضورك. وقتها شد حيلك على الآخر. ولو اتظلمت، ما تتلونش. لا ترد بنفس الأسلوب ولا تدي لحد فرصة يشوه صورتك. اطلب حقك رسمي وبهدوء، وقدم الأثر. ولو لقيت المكان كله بقى ملعب للحسد وميت، امشي بكرامة. رزقك مش مربوط بباب واحد، وسمعتك أثمن من جدال. الخلاصة السهلة: الحاسد بيقدم لك أكبر خدمة من غير ما يقصد. بيفكرك كل يوم إن خطواتك مسموعة. زود حلمك، زود علمك، زود أثرك، وسيبه يزيد غيظه. أسوأ عقاب للحاسد إنه يشوفك بتكبر وهو ثابت مكانه. دلوقتي دورك. اكتب لي في الكومنت موقف حسيت فيه بالحسد وبدلته ازاي لتركيز وطاقة، ومنشن الشخص اللي محتاج يسمع الحلقة دي. ولو الكلام لمسك شاركها، يمكن تكون سبب إن حد يطلع من دوامة المقارنة ويركز في طريقه. ركز، اشتغل، سيب ريحتك الحلوة تملى المكان.